بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب. بسم الله الحمد لله. Première vidéo, interface Microsoft Word. هنا بالنسبة للانترفاس عندنا لا بار دابليكاسيون فهي اللي تشد هذا المكان في الآلة، وفي الوسط مكتوب دوكيومون 1 مايكروسوفت وورد. فمايكروسوفت وورد هو لو نون ديال لابليكاسيون ديال اللوجيسيال اللي تخدموا به، ودوكيومون 1 هو هذا لو نون ديال هذا الدوكيومون اللي تخدموا فيه. حاليا مازال ما سجلناش، من نسجلوه مثلا تيولي الاسم اللي عطينا ليه في هذا المكان. فقلنا لا بار دابليكاسيون، وهنا عندي واحد الشيء سميتو لا بار داكسي رابيد. فهنا لاحظوا غادي نكليك هذا البوطون، نكليك وشنو عندي في لو تيتر بيرسوناليزي لا بار دوتي داكسي رابيد. فنكليكي على بوطون نوفو، تتزاد هنا واحد البوطون نوفو. بعد كليكيت عليه غادي يعطيني صفحه جديده ويمكن لي نخدم بها، او يمكن نكليكي عاوتاني هنايا ونكليكي على دي زوبسيون مثلا بحال امبريسيون رابيد، غادي يعطيني ليكون ديال لامبريمونط. ففقط نكليك عليها يتامبريما مثلا الدوكيومون اللي تنخدم فيه. بغيت نحيد هاد الجوج فكليك، ومن بعد نديكوشي امبريسيون رابيد ونكليك عاوتاني ونديكوشي نوفو. فهذه سميتها لا بار دوتي داكسي رابيد. من بعد عندنا هاد لابارتي، لاحظوا هنا عندي فيشي اكوي، غادي نكليكي على انسيرسيون mise en page, référence, affichage, révision. فهادو s'appelle des onglets. فهاد fichier anglais, accueil anglais, insertion anglais, mise en page anglais كذلك. وكل onglet مناش تكون des groupes. مثلا l'onglet accueil تكون le groupe presse papier, groupe police, paragraphe, style, modification. لا دخلت عاوتاني mise en page شنو تلقى فيه؟ le groupe thème, le groupe mise en page, le groupe arrière-plan de page, le groupe paragraphe. غادي نرجع l'accueil، وهنا لاحظوا الجروب بريس بابي هو الاول، تابعو جروب بوليس. هاد الجروب بوليس مناش تيبدا من هاد الخط وتيسالي في هاد الخط. لو جروب باراغراف تيبدا من هاد الخط تيسالي في هاد الخط. ستيل تيبدا من هاد الخط اللي هنايا وتيسالي من هاد الخط اللي هنايا. فلو جروب تيبداو من هاد الخطوط اللي او تيكونوا من وسط هاد الخطوط اللي كاين هنايا. كل جروب مناش تكون، كل جروب تكون مجموعه ديال لي بوطون. فنعطي مثال لو جروب بوليس، غادي نحط الكورسور على هاد لو ا، وشنو غادي يكتب لي؟ agrandir la police entre parenthèses contrôle زائد تما اكبر من augmente la taille de la police. بما هذيك لانفوبول تتعطيني مثلا الراكورسي هو هذا contrôle plus supérieur inférieur supérieur سمحولي زائد لانفوبول اللي هي augmente la taille de la police. فنفس المثال غادي نكليكي هنايا réduire la police contrôle plus inférieur réduire la taille de la police. فهادو s'appelle des boutons. بما قلنا anglais مناش تيكون دي جروب، وكل جروب فيه دي بوطون. فقط نحط الكورسور على البوطون بحال هكا تيعطيني واحد التعريف عليه سوليني كونترول بلس او تماك سوليني لو تكست سيليكسيوني. فتيعطيني معرفه كيفاش نخدم بهاد لو بوطون اللي قدامي. هنا ملاحظه الشيء اللي عندنا من اليسار حتى اليمين، لاحظوا في الكورسور تيمشي من اليسار من هذا ليكرون حتى اليمين سابيل ان روبون. فهاد لي جروب كاملين فين كاينين في وسط ان روبون. لا دخلت انسيرسيون نفس المثال اللي قلنا بالنسبه لاكوي والجروب ومن بعد دي بوطون، ولكن هاد من اليسار حتى اليمين سابيل ان روبون. لاحظوا عندي واحد البوطون في هذا المكان، شنو غادي يكتب لي؟ ريدوير لو روبون. نكليكي عليه شنو تيوقع؟ ما تيبقاش يبان لو روبون. نعاود نكليكي عليه شنو تيوقع؟ تيبان لو روبون. استوس مثلا لاحظوا هنايا انا في اكوي مثلا بغيت نمشي لبوبلي بوستاج غير بالكلافي، غادي نكليكي على لاتوش الت في الكلافي بحال هكا. ملي تنكليكي على لاتوش الت تيكتب لي هاد لي راكورسي اف بالنسبه للفيشي، اكوي ال، انسيرسيون اس، ميز اون باج لو جي، ريفيرونس لو او، بوبلي بوستاج لو بي. غادي نكليكي على بي بالكلافي وفين داني بوبلي بوستاج بحال هكا. ويمكن لي نكمل الخدمه نكليكي على او يديني انفلوب، كولون يديني اتيكيت. فغادي نكليكي هنايا باش يمشيو هذيك لي زوبسيون، وغادي نرجع اكوي في هاد لوبسيون. فمن بعد ما شفنا هاد الاشياء عندي في هاد لازون تيكون لي ريغل ما تيتافيشاوش كيفاش نافيشي لي ريغل. فلاحظوا نمشي لونغلي افيشاج، كليك انا في لو جروب افيشي، كليك على البوطون ريغل تيتافيشاو دي ريغل. عندي اون ريغل فيرتيكال وعندي اسمحوا لي اون ريغل اوريزونتال اون ريغل فيرتيكال. فمهم لي ريغل غنشوفهم في وسط الحصص اللي جايين باذن الله كيفاش نتعاملوا معهم. عندنا لي ريغل بغيت نكاشيهم فقط افيشاج افيشي ومن بعد نديكوشي تيمشيو. غادي نفضل نخليهم حاليا. لا بار دو ديفيلمون هي هذه اللي عندكم تتكون على اليمين مثلا، تكونوا دو بار دو فيلمون، وحده مثلا بحال هذه فيرتيكال وتتكون وحده اوريزونتال هنايا غادي نشوفوها من بعد.
لو دوكيومون هاد الصفحه البيضاء سابيل ان دوكيومون فيمكن نكتبو فيها يمكن ندخل فيها دي زيماج دي طابلو يمكن ندير فيها بزاف ديال الاشياء. من بعد عندي لا بار ديتا عندي باج 1 سور 1 بمعنى انا هاد الدوكيومون اللي عندي هنايا فقط فيه باج وحده. باش مرات الانسان يقد يكون عنده ان دوكيومون بما تخدم فيه في بليزيور باج فهنا تيقول لي شحال عندك من باج. لو مو ما عندي زيرو ما كتبت والو مثلا غادي نكتب شي حاجه ميكرو سوفت وورد مثلا 2010 ونشوف قال لي عندك 3 مو في هاد لابارتي لا لونغ اللي تنخدم بها لو فرونسي فرانس مثلا تقدر تكون فرونسي كندا ولا فرونسي بلج يعني سا ديبون مثلا الانسان فين تيكون. زائد هنا لي مود دافيشاج في هاد لابارتي تا هما غادي نشوفهم بالتفصيل في وسط لي زيكزارسيس او لي فيديو اللي غادي يجيو باذن الله. ومن بعد ندير لو زوم في هاد لابارتي يمكن لي ندير زوم اريير زوم افون فقط نكليك هاد ناقص لاحظوا لاباج تولي صغير كليك على زائد لاباج تولي كبيره بحال هكا. تا هنا تيبان لاحظوا لا بار دي فيلمون اوريزونتال تتبان في هاد لابارتي. غادي نفضل نصغر بحال هذا بشكل عادي ماشي كاع بزاف ندير بحال هكا بحال هكا مزيان. فهادو لونفيرونمون ديالاش او الانترفاس مايكروسوفت وورد. زائد شيء اخر يعني شيء جديد فاش في لابارتي فيشي لاحظوا ملي غادي نكليكي على اكوي عادي يعني اشياء تيتشابهوا بيناتهم ولكن الا كليكيت على فيشي يعطيني معلومات وحده اخرى. هاد لابارتي سابيل لو باك ستيج. هاد لابارتي سابيل لو باك ستيج فتعطيني دي انفورماسيون على الدوكيومون بروبريتي لا تاي لا باج لو مو مثلا طون توتال ديديسيون لو تيتر باليز. لاحظوا هنا الدوكيومون عندي خاو ما فيش شي حاجه فالانسان ملي تيكون عنده الدوكيومون مكتوب فيه بزاف ديال الاشياء فتيعطيه معلومات في هاد لابارتي. ديرنيير موديفيكاسيون لا دي موديفيكاسيون كريي ديرنيير امبريسيون فتيعطيني مجموعه ديال الاشياء. ممكن لي مثلا هنا نامبريمي فتعطيني دي زوبسيون دامبريسيون تعطيني دي زوبسيون ديال لاد وكذلك دي بوطون دي زوبسيون مكتوب فيها اوبسيون. هنايا تعطيني هاد لي زانفورماسيون يمكن لي نتحكم فيهم او يمكن لي نشوف مثلا لاش يصلحوا في هاد لابارتي. كذلك بوطون فيشي انجستري سو فيرمي اوفرير فيرمي ريسون مثلا كان عندي دي دوسي دي فيشي كنت هلا خدمت بهم وبغيت ما بغيتش نقلب عليهم نقد نلقاهم غير في هاد لوبسيون ديال ريسون. فهاد لابارتي سابيل لو باك ستيج.